كثير كثير فيديو مهم، استنوه وترقبوه. رح احط لكم هون عداد، الكل يضغط على العداد ويفعل الجرس. استنوا الفيديو مهم. غير هيك حبايبي، انا وبيسان عملنا خطة جهنمية. اليوم الساعة 9، باقي كمان 40 دقيقة وبينزل فيديو كثير مهم مع قناة بيسان. كونوا جاهزين، وحط لكم هون الجرس، فعلوا الجرس وتحمسوا للفيديو. بحبكم. بكره بنزل سكتش ان شاء الله في الانستغرام. ان شاء الله حبايبي، اليوم في فيديو على قناة بيسان، بكره في فيديو على قناة صقر. تحدي ان شاء الله يا رب. اللهجات. تحدي اللهجات ان شاء الله بكره على قناة. فسخ وفسخ. حبيبي النور نورك حبيبي. حبيبي الله يسلمك، بس شكله انس يتيم اليوم بدون بيسان. شكله يتيم؟ يتيم. يا الله. حبيبي. الناس كلها تعرف بدون بيسان انت تضيع تضيع، صح ولا لا؟ صح والله صح. حبيبي. حبيبي. حبايبي أنا كتير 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 آسفة، بس والله لأني مو بالبيت والتصدير كتير بطيء. شوفوا صار لي ساعة عم بستنى الفيديو وهلأ 6%، فما بعرف، مع إنه الفيديو كتير كتير حيعجبكن، ف أنا كتير آسفة، بده شوية وقت. شوفوا 6% وصار لي ساعة عم بستنى. رجعت على دبي، هلا وصلت من المطار. بدي أذكركم بسرعة قبل ما انام، بكرة الساعة 8 المساء بث مباشر نار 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 مع صنسلك، ترقبوا. Guys، vlog المالديف بجنن، يعني راح تحبوا كل لحظة فيه. متحمسة متحمسة كمل الإعداد تبعه، لدرجة إنه هلا بدي نام وفي بعد شوي.